Bon، السلام عليكم خاوتي، معكم ديدين كلاش، ان شاء الله راكم ملاح. Bon، la dernière fois طلقت فيديو خفيفة كدايا، حكيت فيها واحد الصوالح كدا، قلت بلي طلقت كدايا. Bon، انا شغل حبيت نعرف شفايا من الزاي. هذاك الفيديو ما كانش منه، ثم انا درته parce que نتوما تحريش، نتوما كي عشتوا لي حياتي انا حبيت نحرش بيكم. شايف l'essentiel خاوتي، انا ما طلقت ما والو، نيكم ولا استشفى والراب هذا وال buzz راهو ليكم، و la mafia وتعرين راهي ليكم، و la mafia راهي في الطاليان، و dédicace جميع les hommes وقف معانا، و dédicace l'équipe كاع بجاية، وهران، عنابه، خاوتي كاع les hommes اللي يوقفوا معايا partout partout. و ديدين كلاش c'est bon، الراب حبست، الراب راهو ليكم، ال buzz ليكم، الرجله او ليكم كلش. خطونا بك شخص بسيط، البساطة مش من العظماء، ونعلبو الاسم اللي تيه بنادم، وانا عندي فاميليا وانسان مزوج و c'est bon، وتبت ربي سبحانه ونخليكم بالخير بالخير، وربي فارقنا بلا ذنوب. و dédicace كاع les hommes وكاع كاع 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 partout، 40 ولايه، مر البحر، افريقيا العظمى. L'essentiel، السلام عليكم خاوتي، peace.